الله مرساها ومجراها. صباح الخير عليكم الاخوان، نهار جديد، vlog جديد عاوتاني من مدينة المحمديه، اجواء رائعة، يا سلام يا سلام. عاوتاني اليوم غنمشيو نديرو واحد الخريجه رائعة ان شاء الله، غنمشيو نديرو jigging عاوتاني. هاد شهر 11 شهر 9 وشهر 12 داز كله شامة. علاش؟ parce que الشامه كانت كثيرة بزاف، وفي الاخر ديال شهر 11 ضربنا beaucoup de courbines. donc اليوم غنمشيو عاوتاني نبروفيتيو ان شاء الله، غنصيدو عاوتاني على حوت العملاق ان شاء الله. donc اليوم خرجنا انا و la team ان شاء الله، نمشيو نجيكو في الاعماق الكبيرة، غنبداو الصيد عاوتاني من 30 متر حتى ل 50 متر، والله يجيب سمينا ان شاء الله على مولانا. les conditions اليوم يا سلام. الو، شكون معايا؟ ما يهمش شكون معاك، المهم هو ما غاديش تصيد. وعلاش ما نخرجش نصيد؟ نسيتي واقيلا باللي راه كاين ال mauvais temps دابا، داكشي علاش غير سير ترتاح في داركم. كيفاش ما يمكنش؟ انا راه عندي الناس كيتسناوني نحط لهم فيديو كل جمعه صاحبي في يوتيوب. ماشي مهم واش كيسينوك الناس، المهم هو انك ما غتخرج تصيد. وانا قلت لك غنخرج نصيد. ولا ما غتصيدش. غنصيد. قلت لك لا ما غتصيدش. غنصيد. وقلت لك لا وغنصيد. ما غتصيدش. قلت لك غنصيد. ولا ما غتخرجش يا صاحبي، ما تخرج. غنصيد. من الاخر بين لي الا كنتي راجل تخرج تصيد. غنخرج نصيد ولكن ماشي في المغرب. donc الدراري كيف ما كتعرفوا كل عام كنديروا تسافيره خارج المغرب. قبل ما نبدا ال vlogging كنت مشيت لتونس اللي تعلمت فيه بزاف د الحوايج في ال jigging، تعلمت les bases ديال ال jigging. من جيت المغرب هي فين طبقت داكشي ديال ال jigging، وقلت بانني خصني نبدا ندير لكم شوية د المحتوى parce que خاصني نعرف على ال jigging في المغرب. فاش بديت في 2015 كانوا الناس قلال كيديروا ال jigging، دابا اللهم بارك كلشي كيدير ال jigging تبارك الله، كلشي ولا كيدير محتويات. ça fait plaisir ان الناس يديروا هاد المحتويات. العام الاول الدراري كنا درنا دبي، مشينا تفرجنا في دبي، صيدنا في اعماق كبيرة، شفنا ثقافات جداد، شفنا ناس كيفاش كيصيدوا، شفنا بزاف د الحوايج. العام اللي موراه درنا l'Indonésie اللي كان سفر طويل بزاف بزاف بزاف، 16 ساعة ولا ما عرفت 17 ساعة في السماء، avec l'escale، وشفنا ثقافات، شفنا ناس جداد، شفنا داكشي اللي عمرنا شفنا في حياتنا. صيدنا في جزر اللي عمرنا شفناهم في حياتنا، صيدنا في اعماق ما بين 700 حتى 800 متر ديال ال fond، صيدنا ب des leurres ديال 600 غرام 700 غرام، صيدنا في بزاف د الحوايج اللي عمرنا شفناهم. شفنا ال GT اللي اول مرة في حياتي كان الحلم ديالي هو انني نصيد ال carangue GT، واخا كانت صغيرة كان الحلم بانني نشد هذيك التصويره ديال une carangue GT. donc قلت بان كل عام كنسافروا كنتعلموا بزاف د الحوايج، واخا حنا كنصيدوا العام كامل هنا في المحمدية، كل نهار كنصيدوا تقريبا فاش كيكون البحر مزيان. صيدنا جميع انواع د الحوت، صيدنا وحوش كبيرة، ولات المغرب une destination mondiale ديال la pêche au gros. ملي كنقول la pêche au gros راه فيها ال marlin bleu، فيها ال marlin blanc، فيها كاع الانواع ديال les espèces ديال les sparidés، mérou، badet، الشامه، راه تبارك الله اللهم بارك. فاش جينا المغرب صيدنا la courbine من 10 كيلو حتى 50 كيلو اللهم بارك. سافرت لكم الرباط باش الناس اللي كيجيو عندي كلهم يتمتعوا، كنحاول الناس اللي كيجيو عندي ال maximum يتمتعوا. فاش رجعنا للمحمديه كان le pic ديال شامة، le pic تبارك الله. في يومين ولا 3 ايام ديال الصياد ضربنا اكثر من 50 شامة اللهم بارك. تفرجنا بزاف شهر 9 وشهر 10 وشهر 11. donc كاين beaucoup de mauvais temps، قررنا انه نديرو تسافيره للنوبه الثالثة. النوبة الثالثة غنديرو تسافيره خارج المغرب، غنصيدو في بلاد اخرى عمرنا مشينا لها في حياتنا، غنصيدو في مياه دافئه ما بين 26 و 28 درجه ديال la température ديال الماء. غادي نصيدو بال popping وغنصيدو بال jigging وغادي نفيزيو بزاف د الانواع د الحوت اللي ما عندناش هنا في المغرب. لهذا السفيره الثالثة اللي غادي نبارطاجيها معكم كاملين de A à Z، كيفاش غنمشيو، شكون اللي غيكون معنا في هليكا، شكون اللي تزاد معنا في la team. غتشوفوا واحد السفيره حمقى بزاف اللي غادي نحاول نبارطاجي معكم كلشي باش نخرجوا شوية من le mood ديال المحمدية، parce que الناس بزاف ولاو كيشوفوا شامة في الفلوغات ديالي ولا كتجيهم بانها حوته عادية، alors que c'est pas un poisson facile. هذيك الحوته خدمنا عليها 5 سنين باش نشدوا هاد la quantité اللي كنشدوا دابا. donc غنخرجوا. نتعلموا، غنخرجوا نتلاقاو مع ناس جداد عمرنا تلاقينا معاهم في حياتنا، ولكن des professionnels مع من غنصيدوا. كيف ما عرفتوا، العام اللي فات ديما la team كنكون فيها انا وبسام وياسر. هذا العام تزادنا واحد السيد واحد اخر اللي درنا معاه واحد السفيره في المغرب، مشينا صيدنا على الطون في شمال المغرب. d'ailleurs غنلوح لكم الفلوقات ديالهم مع المقارب. ولكن واحد السيد اللي تزاد معنا، واحد l'esprit زوينه، واحد الانسان جميل جدا، هو غيخرج معنا الحاج. فاش مشينا العام اللي فات الدراري l'Indonésie، عيط لي الحاج قال لي: عمر، اي voyage كنتو غديروه دخلوني معكم، انا راه passionné. فاش خرجنا معاه plusieurs fois عرفنا بان الحاج il est très passionné. donc الحاج كيموت على شي حاجة سميتها الصياده، وانا اي واحد اللي passionné كنحاول نتقاتل معاه ونبارطاجي معاه داكشي اللي كنحس به انا. كنحاولوا نبارطاجيو la même passion باش نديكوفريو le monde ان شاء الله مجموعين، حنا و la famille اللي هما نتوما. غادي نبارطاجي معكم les détails ديال كاع les voyages اللي غندير في حياتي كلها ان شاء الله. donc كنسالكم ديما ان شاء الله j'aime وبارطاجي la vidéo و commentaire زوين. الدراري، تلاقاو الدراري في ال vlog الجاي. 7 السوايع ديال الطيارة باش نشوفوا مناظر رائعة واسماك جميله. تلاقاو ان شاء الله في ال vlog الجاي اللي غتكون مفاجاة خطيره. او سي ياسير، او سي الحاج. السلام عليكم. وكي دايرين؟ اه مسيو بسام، كي دايرين الدراري؟ كلشي مزيان؟ امور مزيانه؟ الموفيطون. احسن appel هذا. والله الا احسن appel جمعتوا فيها. لي عمر معيط حيت كاين الموفيطه هاد الايامات. موفيطون صاحبي، خصنا نعطيو لنا شوية contenu. ضروري اصاحبي، راه بنادم اصاحبي بغى يتفرج في الشتاء وفي الصيف وفي الخريف، كلشي. ايوا شنو بان لكم؟ اش بان لك انت؟ انت هو المايسترو ديالنا. وراه انت هو كاين ال king. راه كاين الموفيطون، خصنا نمشيو نخرجوا دابا عاوتاني، خصنا نهزو الطيارة ونمشيو. la team تمشي تستكشف شي بلاد جديده. يلا قولوا لي فين. شوف شي بلاصه، كنمشيو شي بلاصة كندوي فيها ب l'anglais ولا لا؟ وندويو بكاع اللغات، يكون عاد طنطوني. شنو نمشيو l'Amérique latine، نمشيو l'Asie، نمشيو l'Afrique، نجربوا l'Afrique، عطا الله. l'Afrique، زيد الحاج فين؟ شوف، نمشيو لبلاصه ما فيهاش موفيطون. ها ويكون فيها طنطوني. ولا بدا طنطوني، شو شي حوت اخر ما عندناش هنا. بسام باغي يمشي الازمور بزاف. انا خليني انا، شوف الصف ديالي كاين في الجديده، عندنا ال matériel قدينا من اللي مشينا سافرنا لبالي ومن اللي مشينا سافرنا في الصيف، جمعنا كل شيء، عندنا les leurres، عندنا les cannes professionnelles، الحاج معانا تا هوايا. ولكن قلتوا لي كلشي مسالي، ياك؟ لا لا لا، غنبقاو ديما خرجوا. خرجوا الوقيته ولا بدا. ياك؟ حيد هاد القميجه ونولي معاك تاك تاك. يلا الدراري، جمعوا لي راسكم وجدوا لي ال matériel ديالكم، غنديروها بشي تسافيره ان شاء الله. صافي، كلشي ناضي. ديما واجد. عمر غادي بيدك، ها حنا تابعين. يلا ارا بالرعب. تا هو المايسترو. يلا الدراري، جمعوا حوايجكم، نتلاقاو في المطار. يلا تهلا. يلا. صافي، مرحبا. يلا. يلا بسلامه. يلا. ودابا غيبدا المعقول.